سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيت نشارك معكم في فيديو جديد مشترياتي، نقسمهم لكم الى اثنين. وحدين شريتهم من المستغالين عندنا، وحدين شريتهم كي رحت لواد السوف ما شاركتهمش معكم. جيت اليوم نشاركهم كامل معكم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم كامل جديد تاعي ان شاء الله. اول حاجة نبداو بها هي les cosmétiques. في ال cosmétiques شريت الجيلات اللي كل مرة نشري وحده. هذا ال rose صراحة بزاف شابه، تخدم غاية، تقدي تستعمليها اكثر من مرة، تخدمي بها عده مرات. هذه شريتها 15 mille، كما قلت لكم تخدمي بها plusieurs fois، تشد لك خير من هذيك الرخيصة. différence بيناتهم تاع 3 mille، هذيك تخدمي بها خطره وتقيسيها، وهذه تقعدي تستعملي فيها عده مرات. الحاجة اللي موراها شريت هاد ال trois rames تاع فلامينغو في هاد la couleur كما راكم تشوفوا. انايا نستعملهم هادو الوجهي بزاف، نخدم بيهم كما قلت لكم الوجهي، يعجبوني. ديروا لهم زيت او حاجة هكا مرطب ولا. هادو في ثلاثة شريتهم 15 mille، تجي قابسة كيما هكا فيها ثلاث شفرات ب 15 mille. لقيتها normalement promo، parce que وقيلا للوحدة يديروا 15 mille، والله اعلم. زدت شريت تاني هاد البغيم كيما راكم تشوفوا فيه في اللون الازرق تاع الورد، بزاف ريحته هايلة، تهبل تهبل تهبل. فيها هكا ريحه نقا، فيها تقدري ديريه في شعرك، ديريه في ال corps تاعك كي دوشي، ديريه ثاني في حوايجك. هو مشي قاطع بزاف من هذاك اللي خف، وتاني مشي خفيف بزاف اللي غير كي ديريه تخرجي برا يضرب فيه. non، هذا تحسي روحك باللي هذه الريحة جسمك هو اللي راه يطلقها، ماشي ريحه العطور. تشري تاني هذه الكريم تاع كيما ال CC crème، هذه في اللون الفاتح. شفت مجموعة تاع بنات في les groupes فيسبوك هضروا عليها، قالوا مليحة، قلت pourquoi pas نشريها نسيها. انا بروحي كان خاصني وحده هكا تاع كل يوم تكون خفيفة نديرها. شوفوا شحال شابه. كما قلت لكم البنات، كاين في اللون الفاتح وكاين في الداكن. اللون الداكن قالت لي اللي تبيع في ال cosmétique قليل بزاف. انايا شريت فاتح، malgré la peau تاعي شوية جاية زرقاء، mais جا عليا هاد الفاتح تاني. صراحة كريم خفيفة تاع كل يوم، تقدري ديريها في الخرجات وكاع، ما تضرش بزاف كيما fond de teint جاية ثقيلة وكل يوم ديريها ثاني مع الحمان تتعجن، وراكم عارفين ال fond de teint كي دايرة. دوك نوريها لكم في la peau تاعي كي تجي دايرة juste juste جاية même couleur تاع la peau تاعي. شوفوا كي دايرة، ها كي تمسحيها تبان مكاش différence بين وجهك وال fond de teint. تاني شريت هاد الصابون، استعملته تاع دار كما راكم تشوفوا، صوت بزاف يهضروا عليه، تاني شريته قلت نسيه. شوفوا قابستو كي دايرة تبهدلت، شوفوا دايرينه للبشرة الحساسة، وتاني يقلع على الرؤوس السوداء، حب الشباب، هادو كامل ينحيهم. قلت على ما نجربهش انا تالي فيا. ينباع عند les cosmétiques 12 mille، وينباع تاني عند les pharmaciens، كان اللي يبيعوه 8 mille، كاين 10 mille، كل واحد وكيفاه تصيبه. شريت ثاني هاد ال basket هكا خفيفة تاع كل يوم، انا نبغيش دايما هكا نشري وحده ثقيلة ونخرج فيها كل يوم وكاع. كيما راكم تشوفوا فيها، شريتها في هاد la couleur noire parce que كانت تخصني وحده. شريتها هادي solde ب130، ومن بعد من داك الزهر كي شريت انا غدوه من داك ولا الحانوت يبيع فيهم 80,000. شوفوا جاية بزاف شابه خفيفة. انا يعجبوني هاد les baskets اللي جايين هكا simples، ماشي هادوك معمرين. دروك نمروا المشتريات اللي جبتهم معايا من واد السوف. واد السوف اكثرية شريت الحوايج عندهم بزاف رخاص تما، بغض النظر عن تمار عن هادوك الصوالح. شرينا الحوايج صراحة بزاف عندهم les prix رخاص علينا هنا مقارنة في مستغانم. بالنسبة للحوايج، surtout حوايج تاع دراري عندنا بزاف غاليين. شرينا العائلة كاملة كيما راكم تشوفوا. دوك نوريلكم. نبداو باول حاجة، شرينا هذا التريكو. تاع Boss ب150 الاخ تاعي كما راكم تشوفوا فيه. بزاف la qualité تاعه شابه، تهبل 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 البنات، qualité ما شاء الله، ماشي من هذاك النوع اللي يشعر وكاع، لا كنت هنا جاي classique كما راكم تشوفوا فيه، من تحت جاي مشدود هكا، فيه اللي يجي فيه. حنا شريناه le 18 mais جايين fausse taille، ماشي 18. هذا يلبس انا خويا في عمره 11 عام. كيما قلت لكم ال tissu تاعه شوفوا شحال شباب بزاف بزاف بزاف، جاي classy. مرة تاني حاجة شرينا هاد ال pull تاني لاختي كيما راكم تشوفوا فيه rose هكا، هذا شريناه لها 100,000 100,000. شوفوا فيه ال capuche، فيه هاد الكتبة صامة، فيه هادو، فيه جيب، في تاني هذا وين تقدي تزيري هكا كي تلبسيه مع السروال باراشوت ولا هكا حاجة. شرينا تاني لماما هاد البدعية هكا خفيفة، شوفوا ال tissu تاعها شحال شباب، هبل يهبل بزاف شباب. جاية فيه هادو les cordons، جاية كيما التونسية، شوفوا كي دايرة. شريت انا تاني هاد la robe، شوفوا ال tissu تاعها كي جاي شباب بزاف يهبل، شوفوا جاية فيها هكا من فوق تجي slim ومن بعدها تجي large. شوفوا في لبستها بزاف شباب البنات تهبل، même ال tissu تاعها جاي ماشي هذاك الشاش ولا هكا، جاي شباب بزاف. في لبسها كي نلبسها تبان خير وخير. شرينا تاني لاختي هاد البيجامه تاع ربيع خريف كيما راكم تشوفوا، tissu تاعها بزاف شباب، جاية هكا tissu تاعها خفيف، فيها هذا الدبدوب، وفي السروال جاي ميكي ماوس. شوفوا نوريها لكم، نحلو لكم تشوفوا كي داير، جاي large. كانت هذه هي مشترياتنا الكاملة نهارنا اليوم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله.